متقدم مجددا من اليمن، وبحسب مصادر للميادين أن القوات المسلحة اليمنية بصدد استهداف السفن الإسرائيلية كافة، كانت متوجهة إلى فلسطين المحتلة أم لا؟ كيف نقرأ هذا التطور وكيف على تل أبيب أن تقرأه؟ بداية تحية لكم وللسادة المشاهدين. لا شك أن هذا الموقف والذي كان بدءا من خطاب السيد القائد والذي حذر فيه الكيان الصهيوني من استمراره بعدوانه وحصاره على غزة وما يمارسه من جرائم، بأن مواقفنا لن تقف عند عملية إرسال الصواريخ والطائرات وستتوسع المعركة، وهذا ما كان من خلال الذهاب إلى ورقة البحر الأحمر ومضيق باب المندب، وبالتالي الحركة البحرية للكيان الصهيوني بشكل عام. اليوم القوات المسلحة اليمنية بدأت بتنفيذ هذه التوجيهات الصادرة من السيد القائد، باعتبار أن أي حركة إسرائيلية بحرية سواء كانت لسفن عسكرية أو سفن تجارية فسوف تكون في طائلة الاستهداف لصواريخنا البحرية التي باتت اليوم قادرة على ضرب أي نقطة في البحر من أي محافظة يمنية، سواء كانت في البحر الأحمر أو في البحر العربي أو في غيرها من المناطق التي تطالها صواريخنا وطائراتنا المسيرة.